سيدات سادتي، مساء الخير وأهلا بكم معنا وحلقة جديدة من 10 على 10. النهاردة حلقة خاصة ويوم خاص لكل العاملين في التلفزيون. عندنا ضيوف التلفزيون اداهم الفرصة للظهور، وأيضا التلفزيون كان سعيد بوجودهم دايما معاه في برامجه وفي حفلاته. معانا النهاردة صباح شريفة فاضل، ليلى نظمي، معانا رجال عماد عبد الحليم، سيد الملاح من الزمالك، معانا إبراهيم يوسف نجم الزمالك. من الزملاء معايا فتحي عبد الستار. فتحي عبد الستار هنتكلم معاه، يمكن لأول مرة بيبقى أمام الكاميرا، هنشوف هيعمل إيه أمام الكاميرا، لأن إحنا عارفين بيعمل إيه ورا الكاميرا. ده غير ضيفنا اللي بنشوفه دايما الفنان رمسيس. و من الشباب لقاء مع مودي وحسين الإمام. ومن الزملاء أيضا الفنان رحمي اللي هو مسؤول عن العرايس وكل العرايس اللي بتشوفوها، الشابة الأنيقة المتألقة الفنانة صباح تتفضل، وأيضا الشابة الأنيقة أيضا المتألقة دائما الفنانة شريفة فاضل. لا أهلا مدام صباح، أهلا. كل سنة وأنت طيبين. أهلا أهلا تفضل. ولا شابة ولا حاجة، أنا بقيت جدة. صحيح هويدا خلفت ولا صباح؟ عموما أنا برضو هتكلم وبرضو هتقولي زيها مدام شريف. ما احنا واحد. متهيألي الشباب مش بالسن، الشباب بإيه؟ طبعا بالروح وبالصحة وبالمحافظة على شكل الواحد، هو ده الشباب. كملي مدام شريف. الشباب شباب القلب. صح كده مدام صباح. لو انا فكرتك قلت لك ترجعي 22 سنة ورا وتفتكري اول اغنية غنتيها او سجلتيها في التلفزيون. الحقيقة ما افتكرش، مش فاكرة. يمكن الحلو ليه تقلن قوي، يمكن حاجات كده، مش فاكرة. طيب. كمان كنت مسافرة، افتكر كنت في سفر وبعتوا جابوني مخصوص عشان افتتاح التلفزيون، وغنيت وقتها 3 أغاني، لكن الأغاني إيه مش عارفة يعني. طب الحلو ليه تقلان قوي؟ أفتكر من ضمنهم دي. طب نسمع، فاكرها؟ الحلو ليه تقلان قوي، تقلان قوي، باين عليه زعلان قوي، زعلان قوي، تتقل قوي، تزعل قوي، انا قلبي بيحبك قوي. مدام شريفة لو قلتلك تغني لأغنية لصباح تختاري ايه؟ لا وهي صباح موجودة ما اقدرش اقلدها، لان التقليد بيبقى صعب. مش تقليد، هتغنيها احلى مني اكيد. لا احلى، لا مفيش يعني كل واحد بيبقى ليه لون فعلا. وحاجة صباح ما اقدرش انا اغنيها، لان هي ليها لون وانا ليها لون. في عندنا بقى ضيف متخصص في التقليد. أيوة في التقليد. وقاعد عمال يبص. انا ما اقدرش اقلد. الفنان سيد الملاح يتفضل. اهلا. السلام عليكم. كل سنه وانت طيب. السلام عليكم. قدامك دقيقه تقلد يعني صباح وبعدين شريفه. كلام بس، باخدش من غير كلام، علقت قلبي في الهوى لكلام كتير في الاحلف تالك سوا وطريق بيع كلام، بيع كلام. طب نشوف مدام شريفة بقى. مع
وبعدين بقى يعني أنا معقولة تعبتك؟ أنا الليل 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 الليل